انسان يشد lame ولا موس ولا سكينة يبدا يقطع في لحمه، يعني هذا extrême، هذه حاجه، هذا مرض نفساني يعني. وزيد الحاكم يجينا يدز، يهين، يذل فينا، يعني هذا انسان مريض داويه. زيد يجينا حاكم ينزل علينا يعني. بدا الراب التونسي في الظل بعيد على الاضواء، استوديوهات ما فماش، الدعم كان صفر، والاعلام يعتبروا ضجيج. يسجلوا بالكاسات ويحكيوا على الفقر، الحومه، القمع. الراب ما كانش فن، الراب كان مقاومه. نجم نقسموا الراب على ثلاثة أجيال: جيل قبل الثورة، جيل الثورة وما بعد، الجيل اللي نحن نعيشوا فيه توا. قبل الثورة كان الشعب يسمع مزود، راي، شرقي، والراب كان شبه غايب، يسمعوا فيه بالسرقة. ما كانش معروف اللي من اول التسعينات فما برشا رابورات في تونس يكتبوا ويغنيوا، اما برشا تراكات ما تسجلوش اصلا، ضاعوا مع الوقت. mais كان فما برشا تراكات تسجل بالكاسات وتدور بينات الناس. حسب ما يتقال، سليم الارناوط هو اول واحد خرج ب track rap في تونس اسمه نعطي دوم نكسر فم. الاغنية هذه ما كانتش كما غيرها، خاطر وصل صوتها للراديو وتعديت في ال RTC. ملا حومة عندي ملا فصايل فيها مشومة وبومبا غاز وبترة، والخدمة هي النترة، بركجة والسرقة والمشاكل هذه كلها على جال الحرقة. مشكلة هذه مشكلة الناس الكل، يا من عام 80 ما لقاولهاش الحل. مع الوقت بدأت تظهر الكلانات كيما groupe TMN. هذه كانت من أوائل مجموعات الراب التونسي، ظهرت في التسعينات وكانت جزء من مشهد ال underground، تضم أفراد كيما ريلتي، بوبا، دالي بلايز، نيزارت، أوتي هاشمان ودي جي دانجر. كلماتهم كانت ثورية وصريحة، يعبروا على الواقع الاجتماعي والسياسي بجرأة كبيرة. نظموا حفلات حية، ومن أشهر أعمالهم زوم زوم في 2003. غتالي جاتي فرخ صغير، أحلامي كثرت وعارف اللي ربي كبير، يجي نهار نعمل جوانح نجم نطير ياه، نجم نطير ياه. Enfant desperado حل عيني حد يلقى والديه كالقدوس والفار son enfance. نمشيو ل groupe ولاد بلاد، تأسسوا حوالي عام 2000، يعتبروا من أهم فرق الراب اللي يعبروا بقوة عن مشاكل الشباب التونسي مثل البطالة والقمع الاجتماعي. أبرز أعضائهم ماستزيانو، مستر مصطفى وبلطي. زاد فما أرب كلون اللي ظهروا في أواخر التسعينات، أشهر أعضائهم قارورة ومكرم الزروي. كانوا يتميزوا بأسلوب underground قوي وصريح، قدموا أغاني تعكس روح التمرد والرفض للنظام السياسي. من أغانيهم المشهورة زوفري and Gangsta اللي صدرت في 2008. فهمتكم principe واحد، تخمام واحد، تفكير واحد، اللعبات هذه منهم ثم ملايين مش عبد واحد. العلم عند الله دو قاعد يعيش كومون، كيفاش الدنيا هذه تظهر له من في حومه عربي نوفولو. مكرم الزروي صار معروف أكثر بسبب حادثة عام 2005 اللي تورط فيها مع السلطات إثر حفلة كان فيها حضور ليلى الطرابلسي ونسرين بن علي، وكانت فترة صعيبة ومليانة قمع وتضييق. في عام 2005 خلال حفلة حضرها شخصيات سياسية بارزة من عائلة الرئيس بن علي، صعد مكرم الزروي من مجموعة أراب كلون للمسرح وقال كلمات فيها نقد واضح للنظام، فيها تلميح على تحكم المرأة في إشارة إلى ليلى الطرابلسي. وقتها الحاكم تدخل وقطع اليوم الحفلة. بعد الحادثة صار عليه ضغط كبير واختفى فترة، وبعد عامين من الهروب تشد مكرم الزروي وتعرض للمحاكمة بتهمة ترويج، لكن في الواقع برشا ناس شافوا أن الحكم اللي خذاه أقصى برشا من التهمة، والسبب الحقيقي كان سياسي أكثر من أنه قانوني. زروي قضى برشا سنين في الحبس وخرج في 2023 بعد سنوات طويلة من السجن والغياب عن الساحة، لكنه ظل اسم محفور في ذاكرة الراب التونسي. في أوائل ومنتصف الألفينات بلطي وحده كان في الصورة، تراكات وكليبات وظهور إعلامي وناس تعرف صوته بالكدا، حتى يوم يهبط track ما فيه لا اسم لا cover بحكم دار على MP3، track اسمه عباد في تركينة. track دار في سكوت والناس بدأت تسأل شكون هذا، والأغلب جاوب تلقائيا بلطي. وصل حتى توقف وتبحث وصارت له مشاكل، لكن الحقيقة كانت أبعد. فريد إكسترانخيرو rappeur مجهود هارب لإسبانيا، وقتها تسيب ال track وصارت برشا مشاكل عائلته تحرم منهم، وصل ما حضرش حتى لدفينة بوه. في 2008 بلطي كان بارز في ال rap scène، وين خرج ألبوم اسمه Avant l'album، واللي كان فيه هيتات كيما ماما والايام وغيره من التراكات. You can see through me like a glass. Let me make it up for the best. جينا للدنيا صغار، جينا في الأحلال، أمي وبابا كبرونا وحبوا يردوا منا رجال. في 2010 يهبط من أكثر الألبومات المشهورة اللي هو The Journal. في نفس العام زاد نكتشفوا rappeur جديد اللي هو إيمينو، وقت ال public اكتشفوه في track La Réponse اللي كان feat مع الممثل لطفي العبدلي. clone جاي حب يكزيست اليوم artiste clone me too me too man باس بنتك كي باش تكبر باش تولي l'un de mes fans كيما توباك كيما ال B.I.G. ريال ميكانيك ريال لقاجي فيلمي فضمي يخرج من سيرمي يا عمي سيدني تحكي ما فماش حديد راني في clean man. كانت الساحة تغلي والراب ولا سلاح في وجه النظام. في نفس العام في 2010 صارت حاجة عملت polémique، rappeur يهبط ال track بطول 15 دقيقة، track يحكي على تاريخ العالم، على تحالفات خفية، على كيفاش الإسلام يتحارب بطريقة ممنهجة، track من نوع يا تسمعه يا تخاف منه. نحكيو على بسيكو ام، والنتيجة صارت مداهمات أمنية وملاحقات وناس شكت بيه، من بينهم الممثلة سوسن معالج وآخرين. في ديسمبر 2010 تونس كانت تغلي أكثر، en même temps يهبط ال track الجنرال رئيس البلاد. بلاد شعب بلاد برشا عباد من الزبلة ثلاثة، هاك تشوف اش قاعد صاير في البلاد، مآسي partout وناس ما قادش وين تبات، هاني نحكي باسم الشعب اللي تظلموا واللي داسوا بالصفات. رئيس البلاد وطني يحكي من غير خوف، انا حكيت لكن عارف اللي نهايتي كان كفوف. وبعدها جات الثورة ومشى بن علي، ومن اللحظة هذيك بدات قصة ال golden era للراب التونسي. السفاح القاتل هرب هرب. كلمتين تغسل ساقيك وترقد.